سلامات. هلا الفرق بين ميسي ورونالدو مو هو بس فرق بالأمور الفنية، وإنه ميسي أسطورة ورونالدو هداف. في فرق بالعقلية والوعي. شوف هون ميسي احتفاله كان عم يسجل هدف حسم لقب الدوري الفرنسي، يعني احتفال بسيط عادي. هذا احتفال كريستيانو رونالدو، هو عم يكسر رقم حمد الله بالدوري السعودي. طبعا وهنيك باحتفال ميسي كان كاسر رقم رونالدو الهداف الدوري بالدوريات الخمسة. في فرق بالعقلية. نعم كريستيانو لاعب كبير، نحن ما بدنا هداف كبير، أما في فرق بين هداف وبين أسطورة يا صديقي. أسطورة شيء والهداف شيء. كريستيانو بيلعب لمصلحته أكثر من مصلحة الفريق بكل الأندية اللي راح عليها. وكلكم تتذكروا سوء التفاهم اللي صار على الهدف وقت كان بالمان يونايتد، ويا سيدي وسجلوا رفيقك شو اللي لا، هو قال أنا اللي هون. حب الذات والأنانية، بعكس عقلية ميسي اللي هي مع مصلحة الفريق أكثر من مصلحته الشخصية. بيقول لك الألقاب للفريق وشو بيجيني أنا يا محلاه. فميسي مع الألقاب الجماعية أكثر بكتير. فالفرق يا صديقي هون بالعقلية والتفكير، شيلك عن الأمور الفنية.